سلام. نشعلو الضوء وربي يضويها في وجهنا ان شاء الله. نديرو filtre vite fait كاع بالكم pourquoi البنات. Allez filtre هذا والله اللي صنعوه يرحم والديه. زينا كل البنات. المهم راح ندير واحد ال plat البنات اللي facile. Il est facile. كيف فيت خشيت الندبة ديالي، ندبت روحي دي. Oh là là. La lumière ما حبش تمشي، تحرقت l'ampoule. C'est pas ça, je veux pas ça. تحرقت l'ampoule البنات. انا ما تحرقتش صراحة. Mais واش بيه وجهي نتاعي كيما هاك ما علينا البنات. Je crois نعاود live، je crois مضبب ما يعديليش في اليوتيوب. Et je peux pas، ما كانش، ما عنديش شكون يحكمني البنات، وخصني نهضر معاكم، خصني نهضر معاكم. المهم بنات pardon سمحوا لي، ملي حطيت لكم اسمحوا لي. المهم رحت عند la boucherie جبت واش خصني، وحشاكم juste في ma toilette c'est tout. كنت لعب شوية مع اغماس وقلت نطيب الغداء، نطيب واحد الحاجة جاتني فكرة عندي بزاف ما طيبتهاش، en plus الولاد يحبوها والولاد الكل يحبوها، جربوها وشوفوا. Je prends un litre تاع حليب، هنوشه سلام حبوبه، شفتي la vidéo اللي بعثت لك هنوشه؟ وفات الحق. البنات الحاجة هذاك وزاد ça va ماشي غير ça va، الحاجة زاد عيط لي ما عرفتش علاه عيط الحاجة. المهم ما علينا حنا نضحكو c'est tout، هما مهابيلكم صا كاينين رجاله كيما هاك مش شكون mais bon on va pas se casser la tête pour ça. On prend la muscade شريتها ومازالت ما حطيتهاش في القرعة هذيك، شوية ملح شوية muscade، ايطرا تاع حليب البنات ها هي، شوية باك مش بزاف pour le goût كاع بالكم. دوك انا هادي واش حنفرغ باش نحطها، واش نحي par exemple، وين نحي هادوما و après on verra. وين ما تشوي واش حنقول لكم، واش حنقول لكم، هو مهبول من عند فيه. نضحك يا ميرا جبتو الله يكبرنا في طاعته يا ربي. ام كاينين واحد الرجالة مهابيل البنات، مش كل حاجة كاينين مهابيل. راني جاية البنات نجيب واش خاصني c'est tout. المهم شوية ضحكوا ضحكوا انا ما نحبس والله يا البنات صراحة لي وين نحوس على الايام عبالك ما درت والو اليوم الحد je crois راني ندير حد شي. Une cuillère هكا تاع زبدة، بدلت juste ال pull من الفوق وغسلت روحي، c'est tout. الحاج عجبتو الحاج. هيا ايه ما جيت تغلي غير بالسيف. كاين اللي عرفها وكاين اللي ما عرفهاش، je sais pas، كاينين الناس يعرفوها كاين الناس. نوجد كلش البنات. هذه القهوة هذه c'est bon يا البنات. واش نشرب قهوة؟ واش نشرب قهوة؟ خذ كافي. Ménage كنا نبقاو نهار كامل حنا نديرو ليل كامل، ça finit jamais. ما كنتش حندير live ومن بعد قلت pourquoi mais je partage pas la recette هادي معاكم. دوك نستنى حتى يغلي juste الحليب يغلى، c'est tout. Bonjour Nadia, tu prépares quoi حبي انوشا؟ Tu vas voir ce que je prépare. C'est un plat مش تاع العرب ومش تاع القر، تاع واحد الجهة هيك من ailleurs. هو simple، ما عنديش الاسم تاعو، تفرجوا c'est tout. جات يا راحت. Non موالفه نديرو tout، il est trop bien ال plat هذا ويعجبكم خفيف. كلشي قربع معايا. هيا واش راح نسحقو؟ هذا الشيء اللي نسحقو، ال plateau، le beurre ديتو نزيد نعاود نرجعو. الفياض هذيك البنات ما بقاش تحكمني، donc lundi ان شاء الله y aura la paye ونروح نجيب une veilleuse البنات. نوجد نعمل du beurre هنا في البلاطو. دوك تشوفوا البنات واحد ال plat il est facile و même temps بنين، avec ديروا une sauce rouge à côté كيما نقولوا شكشوكه ولا حاجة كيما هكا، ولا des steaks ولا n'importe، كل واحد مرقاز ولا كل واحد enfin واش قادر شي يقدر عليه. Mais الولاد يحبوا هذا الشيء. Voilà وجدنا البلاطو، الزبدة كملنا بها، خصنا وجدت في الماء يغلى c'est tout. Après نحطو la semoule. وجربوه البنات، شوفوني مليح دوك نعطيلكم جربوه. حطيت la muscade، حطيت اطره تاع حليب، وحطيت deux cuillères تاع du beurre، نخليه juste يغلى. او بدا البنات فلا. سلام حبوبه مريول، سلام الحبيبة، صباح النور. Ça va ça va، لاباس عليكم؟ اني نخوف بالفيلتر هذا، mais bon الضو la veilleuse لا ندي نشري veilleuse مليحة parce que ديك عاد هك عوجه. بوساحه بوساحه، سلام خويا. ناس ça donne envie. نادية ton fils va bien؟ او رقد درك. Ça vient ça part، مش راح يرتاح يعني، حنا هادي الشيء عبنا به، mais bon ça monte ça descend، mais هذا الشيء ça fait 10 ans وانا عايشه به الشيء هذا. المهم بنات يغلى الماء. Après j'ai pris 250 غرام تاع la semoule بنات، la semoule fine en fait extra fine تخبزو بها الخبز. Je prépare quoi de bon؟ فيلا درك تشوفي، انا ما عنديش اسم واحد la recette، مش تاع العرب، مش تاع القور، تاع ما نعرفو جهة اخرى. كانت جارتي ديرها، مش صاحبتي هذيك، واحدة جارتي اخرى اي نقلت من هنا. donc انا كشتا دارتها، درتها لولادي واحد الوقت، عجبتهم، donc قعدت ندير لهم ساعة ساعة ندير لهم. نوجد البنات باش يجينا كل ساعة. هيا هيا هيا، مش ندوقو درك. الله على روحي، دار المغرف طاحت. شوفي راسي. هيا شو كي تكونوا زربانين ولا حاجة، سنا juste يغلي، c'est tout. après نحط فيه la semoule، après نعطي لكم واش ندير، c'est autre chose. ما تبقاش هنايا، c'est tout. الحكاية تولي في ال four، تروح في ال four البنات. نفرغ ال four تاعي. يا البنات هذا البلاطو واش ثقيل، واش ثقيل، واش ثقيل. نخليه juste pour ال gratin ولا حاجة comme ça. اي c'est bon، درك غلا الواحد، enfin سخن الحليب يغلى. نحط 250 غرام تاع la semoule وتبقاو تحركوا حتى تشرب، حتى تعقد شوية، فهمت؟ Je sais pas si نكملها معاكم ولا نديرها لكم à part نولي لكم. Parce que خاصها تبرد. اوجع عندكم. خاصها تقساح شوية، فتولي كي la pâte الخبز هكا باش نقدروا نخدموها. ولادي كيكونوا صغار ندير لهم عصيده كيما هكا، mais هي عصيده مش عصيده، ولا حنا عصيده، mais ça n'a rien à voir avec عصيده. اللي عندها هذا تحط هذا، اللي ما عندهاش هذا تحط ال gruyère شوية برك مش بزاف. Voilà تخلطوه معاها. جاتني شوية مسوسه، نزيد شوية ملح. الملح ديروا نتوما كيف تحبوه، تحبوا بزاف تحبوا شوية. بنات je crois نخرجها البالكون باش تبرد شوية، باش تبرد tout de suite. نخرجها البالكون. Après نخدمها كيما الخبز ونديرها كي شغل des gâteaux هكا، نديرها بالكاس. نشوف n'importe quel verre، هذا ça fera l'affaire. Nadia, t'as mis quoi dedans؟ Je mets de إطرة تاع حليب، 250 grammes تاع la semoule fine et la muscade et tu mets de gruyère dedans si ما عندكش الاخر هذاك ال fromage. C'est tout. شوية زبدة ذوبيه. ندوق. Bon البنات خاصها تبرد بزاف، فهمتوا؟ دوكا سخونة بزاف ما نقدرش نخدمها، خصني au moins واحد 20 minutes comme ça ونكمل لكم في سناب ونركب لكم في هذا ونبعثها لكم في sur يوتيوب. هيا bisous البنات، à tout à l'heure. زيت البيض البنات، زوج بيضات، مازالت سخونة c'est pas grave. بنات ما نقول لكم ما تخلطوش بيديك ما سخونة. ولا ندخل هذاك البيض normalement نخلطو même temps معاها زيت، mais معليش c'est pas grave. Je perds la tête grave البنات، معليش. حتى نتيبس تولي كي شغل la pâte خبز تاع كسره هكا. Voilà ندير زعما كي les chefs. المهم راك شفتوها عندي. نحب نضحك البنات، ما عندنا واش نديرو فوق الضحك، ما عندنا واش نديرو، كيما جابها ربي تجي. المهم شوية هكا السمور هكا برك، شوية برك بزاف. نجيب هذيك la pâte كاملة، انا هاي كيف ولات البنات. شوية برك باش نحكم روحها. ابخي نجيب هذا نحطو، نكملو. شنو عندوش واحد ما عندوش يحكملو باش يفيلمي، يجي la vidéo طويلة هكا باش ما تجيكمش طويلة. المهم شوفوا كيف ندير، درتها hop والو ما يلصق. تحكموا le verre voilà وديروا قريصات باش ما نطولش عليكم الفيديو البنات. ها شوفوا سنا voilà، جيو دويرات كيما هكا وتحطوا وحده à côté اختها. اذا كان لصقت لكم واحدة c'est pas un problème، عاودوا la pâte ديروها. هاي واحدة حدا اختها، وجربوا البنات، c'est trop bon والله، ساهل خلاص والولاد يحبوها. راني جاية. المهم après تزيدو شوية gruyère من الفوق، شوية برك مش بزاف. 10 minutes c'est tout dans le four البنات. 250 غرام تاع la semoule تجيك هاد كوا، ما تزيدوش la semoule بزاف parce que moi j'ai pris un verre، وال verre هذاك je crois كيهز لي 250 غرام، parce que la balançoire تاعي خاصتها la pile، ما عنديش la pile، ما حبش تمشي لي la pile فضت. donc المهم ما علينا، c'est pour ça j'ai mesuré elle est comme ça. هاي كيفاه 10 minutes في ال four طيب، juste تصفر شوية وخلاص البنات، فهمتوني؟ même هادوك اللي زايدين par exemple يكونوا زايدين وبورماهم juste comme ça وحطهم au milieu ولا طيشوهم ولا حاجة. ومازالت ليا دوك ندير بلاطو اخر دنك البنات. انا juste نعطيكم هكا باش ما طيشوش، يعني كنت فضالي لكم ولا حاجة. بنات انا 10 minutes قعد لي، نتوما ça dépend ال four تاعكم. ال four تاعي جديد البنات. المهم شوفوا البنات كيف يجي. ها voilà voilà كيف تجي. donc اللي بقى البنات ها كيف درتو بيت فيها. وكي ديريه rond زعما كل واحد يدي. jamais شفت كويس يدير كيما انايا. مرفوعة يا ها البنات، شفتو هاي كيف تجي.